زمان كانوا يطيبوها على الحجرة، وبدات تتطور بدات تتطور الله يبارك حتى لحقت لينا هكا زدنا طورنا فيها. نجيو هنا spécial على المردومه، لان المردومه تاعهم حاجة spéciale، حاجة بنينه، راك تاكل في العسل مش راك تاكل في مردومه. تجي اللحم ما شاء الله طرية بزاف، وتجي معسله وما تجيش شايحه، والله يبارك. يعني ما عندي ما نقول لك، اللي يحب يجي يذوق يزيد يجي راهو يشوف حاجة.